ولكن قبيلة جات ها هي فوق. صباح الخير عليكم المشاهدين ديالي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحيحتكم لاباس؟ اموركم مزيانه؟ نطلب الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. جيت معكم واحد الفيديو جديد ان شاء الله في الخدمة. غدا ان شاء الله الجمعة غنديروا كسكسو للعمال. ها هو عندي تبارك الله هنايا شي 12 دجاجه مقطعه، غنغسلها ونرقدها ان شاء الله الغدا. والخضره ها هي هذه الخضرة كاملة القرعة. غنديرو كسكسو ان شاء الله يا ربي في المعمل. كنا تنديروه من قبل ما بقيناش، رجعنا نديروه. الله تكونوا بخير وعلى خير وتابعوني على الفيديو ديالي كلشي ان شاء الله. شوفوا اخوتي المشاهدين، ها حنايا تنديرو كسكسو اللي وريتكم قبيلاتي. ها هو عندي الدجاج هنا غسلته بالملحه خليته تيقطر، نقينا الكرومه وواحد المسقل ديال الكروم. عندي البصله ها هي حتى هي بلاصتي كتبصله، ما ديوش على هاد الروينه اخوتي، هذه هي الكوزينة. وعندي هنايا عندي هنا القرعة الحمراء ها هي، عندنا خيزو ها هو باقي غنزيدوه، البطاطا ها هي، اللفت ها هو، وكسكسو ها هو موجود، والشكاره كسكسو ان شاء الله ها هي. تديروا هذه وهذه. نطلب من اخوتي المشاهدين يعملوا لي بصيمات، وملي غنبغي نشرب الدجاج انا غنرجع معاكم. ما ديوش خوتي على هاد الروينه، ملي تتكون كسكسو تتكون الروينه والقشاعه واقفة. ها انتم اخوتي الشكاير خويناهم هنايا ثلاثة البانيات، دابا غنغسلوهم بالماء بحال اللي تندير كسكسو في الدار بحال اللي تنديروه في الخدمة. ها انتم اخوتي حنا غسلنا كسكسو، درنا له الزيت ودرناه تتبخر. صاحبتي مسكينه نهار كسكسو تتعاوني، الله يعمل ربي يعاونها في الدنيا وفي الاخرة. والبانيو الاخر تا هو غسلناه عملنا له الزيت ها هو، والبانيو الاخر ها هو باقي تا هو عاد غنغسلوه اخوتي. وانا تنقي البصله وغنجمع لقامه ديال الدجاج دابا ونرجعوا معاكم. شوف اخوتي دابا هاد الطنجره هادي قربي هنا حسن، هاد الطنجره هادي عامله فيها البصله والربيع والمطيشه مطحونين، هادي حتى هي دايرة فيها البصله والمطيشه والربيع مطحونين، ونفس العطريه اللي غنديرها هنا غنديرها هنايا. انتم عارفين العطريه شنو هي، السكينجبير، الابزار، الخرقوم، الخرقوم ملون، الكنور، السمن. عارفين العطريه بحال اللي تنديروه في الدار تنديروها هنايا بحال نفس العطريه ديال الدار، غير هو تندير فيه شوية ديال الثومه. ملي غنشرمل الدجاج انا غنرجع معاكم. هانتوما خوتي ها هي شرموله اللي قلت لكم هذه ديال الدجاج، شرميله هي هذه، راه نفس العطريه اللي تندير في الدار بحالها. ناقصني هنا خوتي عيس السمن وشوية د الكنور حتى الغدا غنجيبو ان شاء الله يا ربي. هاد شرميله هي هذه، شوف كيفاش تتجي. اللي بغى خوتي شي عنده شي عراسيه وبغى يعيط ليا مرحبا به، راه كاينين نطيبو موجودين هنايا اللي بغاني نطيب له. وهذه خوتي ديال الخضرة، هذه ديال الخضيره، طحونه ديال الخضرة، طيبة الخضرة بوحديتها. تتهزوا شوية ديال المرقه، تتهزوا شوية ديال المرقه ديال الدجاج. ها انتم اخوتي هاد الدجاج تبارك الله ما شاء الله بسم الله. تبارك الله الخير خير. انتم اجيو كلوا معنا كسكسو. اللي بغى ياكل كسكسو هنايا كاين في المنطقة خدام في الزنايه، يجي مرحبا به، يجي عندنا من الدروج من هنا ولا من الدروج من هنا وبغى الطبيصي يجي مرحبا به. قول المدروج قول لهم في المنطقة الجهة ديال المعمل كوكا الباب الديوانه ديال الموكس، مرحبا بكم. ها انتم اخوتي هاد الشرميله شوف كلشي كاين تبارك الله. التشرميله الريحة ديالها غزاله، تنخليوها حتى غدا. غنكمل معكم راه باديه معكم الفيديو اليوم الخميس، وغنكمل معكم ان شاء الله غدا الجمعة. غير من المعمل اللي فيه كسكسو، المعمل هذا ديال السي المرنيسي الله يكثر خيره، كلشي موجود عنده، الله يكثر الخير ديالو، الله يكثر الخير ديالو. داير صدقه للعمال ديالو، الله يجعل له في ميزان الحسنات ديالو ان شاء الله. ايوا معكم ال patron ديالي راه ما كاينش شي خوه كاع، والله ما كاين في الدنيا. لا كان انا اختو هو كتدخلي نفسه. ايوا خوتي دابا انايا انا شرملت الدجاج بحال اللي وريتكم، الكسكسو عندي تيتبخر، ودابا جيت بغيت نغسل القشوع، القشوع اللي جمعنا واللي غسلت فيه تنغسلو. وغنخليكم اخوتي هنايا. عندي الحمص انا مفزقه، واحد 2 كيلو ديال الحمص مفزقه باش نخدم به غدا ان شاء الله يا ربي. ودابا غنغسل القشور، غنضرب واحد السياقه للكوزينه خفيفة عين في البلاصة اللي خدمت فيها، وغنكمل معاكم ان شاء الله يا ربي الفيديو غدا الجمعة ان شاء الله بحول الله. دابا خوتي تنزرب باش نخرج بالساعة ديالي، وغدا غنبقى لي عين بخيره للاخر، غنبخرها غدا ونصب الدجاج يطيب والخضره. المهم غنكمل معاكم الفيديو من الاول حتى الاخر، ونتمنى من الله تقدروا اختكم ربيعة على سامرة اللي تضرب. عملوا لي like و partage، الله يخلي لكم وليداتكم. بلاتي نوريك الفوق، انا نوريك الفوق. صباح الخير عليكم المشاهدين. راه حنا نسيت ما قلتش لكم مع جينا خوتي مع 4:30 خرجنا من الدار، لحقنا مع ديك 4:45 هيداك. حنا بدينا خوتي دابا تنبخروا هما هادو، تبخروا هذا الخضرة انا درتها هنايا، ها هي هذيك التشرميله اللي وريتكم البارح. هادو عندي القرعات، هادي عندي بطاطا، باقي غنزيدو نقيو شوية ديال الخضرة. كسكسو خوتي ها هو تيطيب ما شاء الله تبارك الله، ها هو كسكسو عندي الاخر. بلاتي اخوتي نوريكم الحمص عندي ها هو هنايا. غنديرو المرقه من الدجاج، غنزلو شوية ديال المرقه من الدجاج، وما شاء الله الدجاج ها هو هذا عندي. ها انتم اخوتي الدجاج تبارك الله. المهم اخوتي راه غندوز معكم النهار كيما كان. ها انتم اخوتي تبارك الله ما شاء الله، ها شوف الصلاة على النبي تبارك الله. شوف كسكسو الصلاة على النبي مبخر، ها هو مبخر تبارك الله. وصافي يا اختي الحسنيه سكتي راه تنصور. ها هو الدجاج اخوتي ديالي طايب هنايا، الدجاج ها هو طايب، والحمص ديالي ها هو طايب، وكسكسو ها هو باقي تيتبخر هنايا. طنجره الخضرة ها هي ما شاء الله، شوفوا تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. الله يكثر الرزق ويخلي البركة يا ربي. ايوا ندوزو معكم ها هي القرعة الطايبه، القرعة حمراء والخضره وبطاطا، ملي غديو الخضرة غنزيد فيها حيت اخوتي الناس بزاف داكشي علاش تنديرو بطاطا. شوف مريقه تبارك الله ما شاء الله، والحار والقرعه الخضراء والحمراء وداكشي واعر. نصفي المريقه تنصفيها بالسطح باش تنبقاو نمرقو السكسو بوحديتو، والخضره تنبقى نهزها وندير الدجاج هو الاول ونزوق بالخضيره. ملي غندير في الطباسل انا غنكمل معاكم اخوتي الفيديو. راه الا مزروبه سمحوا لي صافي. ما شاء الله عليك صحيتي، تبارك الله ما شاء الله، ما عندي ما نسالك. هادشي بنين يا المشاهدين، هادشي بنين. اسمح لنا لا شهيناكم. هنا باش كيبانوا، هنا باش كيبان بنادم. تبارك الله على فاطمة وربيعة، تا فاطمة الطيابه ديالنا. اختي فاطمة بلا ما كاينه والو صراحة. الصلاة عمي ما شاء الله تبارك الله. عاد السي المرنيسي، عاد السي المرنيسي الله يكثر خيرو. ما تخلصوا هانتوما اخوتي هادي عاد كلاو الناس وسالاو، وهادي درناها للجامع فين تيصليو الناس، هادي غناكلوها حنايا. هادي الناس اللي باقيين ما طلعوش. بغيت نوريكم اخوتي كلشي، ولكن كان الصداع والغوت والحيحه الناس نايضه، ولكن كسكسو بحال ديما. راه نتوما عارفين خصكم ربيعة.